السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير DXN. Good morning DXN. مرحبا بجميع الأعضاء الكرام ومرحبا بجميع الحضور الكريم في لقاء اليوم. أول شيء كنعتذروا على تأخر بسبب مشكل تقني من جهة السيد فاطمي غني. أول شيء نبغي نرحب بجميع الحضور الكريم اللي معنا اليوم متابع معنا البث المباشر في لقاء اليوم. لقاء مميز تحت عنوان الاعتراضات، واحد من العناوين الجد مهمه. لذلك نبغوا نرحبوا بجميع الحضور ديالنا الكريم اللي معنا اليوم، وايضا نبغي نرحب بالضيف ديالنا اليوم. الوغ لمن لا يعرفوه، السفير الملكي السيد فاطمي غني. بعض المعلومات عليه: السيد فاطمي غني متحدث ومدرب ومؤلف. السيد فاطمي غني مهندس فضاء، تحول الى رائد اعمال، خدم في القوات الجويه الباكستانيه والاماراتيه لمده 30 سنه. انضم لشركه DXN في 2003 واصبح اول سفير ملكي بالشرق الاوسط. قام بتدريب اكثر من مئات الالاف ديال الاعضاء في اكثر من 45 دوله، وساعد العديد من رواد الفضاء باش انهم يصبحوا قاده اعمال ناجحين. وهو مؤلف كتاب ماب يور فريدم او ارسم حريتك، وكان معنا في العديد من اللقاءات بالمغرب. لذلك نبغي من جميع الحضور الكريم انه يرحب معنا بالضيف ديالنا اليوم السيد فاطمي غني. Welcome, Mr. Ghani. Assalamu alaikum and good morning, everyone. السلام عليكم وصباح الخير جميعا. I'm so sorry. Sometimes things are. I'm here now, and thank you very much for having me over to this DXN Morocco. شكرا لاستضافتي المرة الثانية، وآسف على التأخر بسبب أمور اللي خارجة عن الإرادة. Right, so straight away we'll go into the webinar, and the topic is objection and objection handling. لذلك نمشوا بشكل مباشر ونمشوا نيشان لعنوان المحاضرة اللي هو الاعتراضات والتعامل مع الاعتراض بشكل عام. If you remember last time I did a talk on prospects. That is the first pillar of the sixth system
which is in the Map Your Freedom book. إلى شفتوا في المرة الأخيرة المحاضرة اللي تكلمت عليها، تكلمت على 6 أعمدة أساسية اللي كنت ذكرت في الكتاب ديالي واللي هو أرسم حريتك. So if you remember, prospects are very busy. The most important in the business, they are the most important people. And if somebody has not attended it, this is the core of our business. No prospect, no business. So where you get, how you get, this is what I've spoken. If you have not seen it, then you can see the replay from Azuddin. لذلك من بين الأعمدة الأساسية اللي كنا تكلمنا عليها واللي هي الناس، كيف ما كنعرفوا أن العمل ديالنا كيعتمد على الناس بشكل أساسي، وكيف ما كتقول دائما المقولة بدون ناس ما لا يوجد عمل، يوجد ناس يوجد عمل، يوجد قليل من الناس يوجد قليل من العمل. وكيف ما تطرق لها السيد فاطمي غاني في المحاضرة السابقة، بإمكان الناس اللي يلا أول مرة غيشاهدوا من هذه المحاضرة أنهم يشاهدوا المحاضرة السابقة اللي خاصة بالاستقطاب والخاصة بالناس. So this is the second pillar of the network marketing business: objection and objection handling. لذلك اليوم غنتكلموا على العمود الثاني. العمود الاول تكلمنا عليه في المحاضره السابقه، والعمود الثاني غنتكلموا عليه الثاني، وهذا من بين الاعمده الاساسيه في تسويق متعدد المستويات. So the first thing is, what is an objection? لذلك اول شيء نطرقوا ليه شنو هو التعريف ديال الاعتراض. Objection are simply question. Your prospect is asking, what is Ganoderma? What is this direct selling? So please don't take it by heart. لذلك شنو هو الاعتراض؟ الاعتراض بكل بساطه هو عباره عن سؤال اللي يقدر يطرحه عليك العضو ديالك او الشخص اللي غتقدر تستقطبه لاول مره. سؤال بحال شنو هي الغانوديرما، شنو هو التسويق متعدد المستويات، اسئله اللي عاديه. لذلك لا يجب اخذ هذه الاسئله بمحمل جديه والشخص انه يدخلها للداخل ديالو. So remember, I repeat, objections are questions, not rejection. الاعتراضات هي فقط اسئله وليست رفض. Now, it is up to you how you handle the objection professionally and how you convert that question into yes, from no to yes. لذلك الاعتراض هو سؤال كيف قلنا، والقدره كتبقى لك انت كيفاش انت غتتعامل مع ذاك الاعتراض اللي غادي يجيك باش تقدر تحول هذاك الاعتراض الى نعم او لا. هذه المساله كتبقى تعتمد عليك انت من الدرجه الاولى. There are a lot of books written on this thing. The latest book that I have, as far as I'm concerned, is Getting Past No. كاين العديد من الكتب اللي كتكلم على هذه المساله ديال الاعتراضات وكيفاش الشخص يقدر يتعامل مع الاعتراضات، ومن بين الكتب الاخيره اللي تطرقت لها هو هذا الكتاب اللي سميتو Getting Past No. And the same author has written a beautiful book. I'm going to buy that thing. It is called The Power of a Positive No. There is a positive no. How to say no and still get to yes. كاين واحد الكتاب اخر تا هو كتاب جميل اللي بغيته هو نطرق ليه ونشريه، واللي هو سميتو The Power of Positive No. هو القوه ديال اللا الايجابيه، القوه الخاصه باللا الايجابيه. You see, when I hear no or when I hear objection, I am, happy. Why? Because that person is not making an impulsive decision. لذلك فاش كنسمع انا صراحه الاعتراضات هي واحد الحاجه اللي كتفرحني، لان شنو هو الاعتراض؟ الاعتراض ماشي هو اجابه بالنفي، يعني مازال كيعطيني امل بانه فقط افكار اللي ما واضحاش ولا افكار اللي ما مضبوطاش. First, I'll talk about this book, which is a beautiful book. I cannot go. Imagine this objection and no. There is a whole book written. فقط هذه المساله ديال يعني الاجوبه اللي تقدر تلقى من خلال الاعتراضات هي انه كاين ناس اللي يقدروا يقولوا لك لا ولا يقولوا لك بعض الاشياء بحال هكايا. ايماجينوا انه كاين مكتوبين على هذه فقط طريقه الاجابه بالنفي بلا. And this person is from a Harvard Law School. He's not from an ordinary school. Harvard Law School. وهذا السيد الكاتب ديال هذا الكتاب هو دارس بهارفارد يونيفرسيتي. Yes. So it says a practical 5-step method for negotiating with anyone. هو تعطينا واحد 5 طرق
اللي عمليه باش اننا نقدروا نيغوسيو مع اي واحد ونتفاوضوا مع اي واحد. Even the difficult person who won't say yes. وحتى هاد الطرق اللي غنتعلموهم حتى بالنسبه يطبقوا حتى على بالنسبه للناس اللي صعاب بزاف وصعيب انهم يقولوا نعم، يقولوا And what he said is that you need to be under control. Even there is a lot of no's coming. You should not get under any pressure. والسر الكامن في هذه المساله هو انك انت كيكون عندك واحد التحكم ذاتي اللي جد قوي، بحيث انك ما كيشكل عليك حتى شي ضغط ان تبقى تسمع لا مرارا وتكرارا، تبقى تسمع كلمه لا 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 لا، ما كتشكل عليك حتى شي ضغط بتاتا. Now the second thing is very important. What is important? That when somebody says, is this MLM? Is this network marketing? Please, I don't want to listen to anything. يعني من بين الاسئله الثانيه اللي غنتكلموا عليها هي داك السؤال اللي كيبدا الاعتراض، اللي كيبدا الناس كيبداو يسولوك واش هذا هو التسويق الشبكي، واش هذا هو التسويق متعدد المستويات. مجرد كيسمعوا كيقول لك لا لا صافي انا ما بقيت باغي نسمع حتى شي حاجه من داك الشيء اللي عندك. This is where your control comes. وهنا كيجي التحكم ديالك. So you need to diffuse the anger and that hostility and aggressiveness. لذلك القوة كتمكن فيه هي أنك تتحكم في الغضب ديالك، وأنك يعني تتفاعل مع الشيء بطريقة سلبية. So you need to learn about how to handle such objections and no and difficult people. لذلك من الضروري أنك تتعلم كيفاش أو تعلمي كيفاش أنك تتحكم في راسك، وتعلم كيفاش تتعامل وتتمكن من بحال هذه النوعية ديال الناس وهذه النوعية ديال الاعتراضات. And you need to find out what the other side is trying to talk about, or what they want to listen, what are their wants, and most important, what are their needs. واهم شيء هو انني فاش كنسمع واحد الاعتراض معين دائما ما كنحاولش نشوف الاعتراض بطريقه سطحيه، ولكن كنحاول نتعمق فيه اكثر، بحيث انني نعرف شنو هما الاحتياجات ديال الاشخاص، نحتاج شنو هما الاحتياجات اللي هما محتاجينها بالفعل. So what I'm going to do today is I'm going to teach you, why we are getting objections, what are the objections, and how to handle objections. لذلك اليوم غادي نتطرق انني نعلمكم وغادي نشارك معكم شنو هما الاعتراضات، كيفاش تتعاملوا مع الاعتراضات، وجميع انواع المشاكل اللي يقدروا يطرحوا لكم من الاعتراضات اللي كتواجهوا. So I'll give you an example. This is your prospect and this is you. My right side or your left side, this is you and this is me. This is the prospect. So what نفترضوا على سبيل المثال، نعطيكم مثلا واحد المثال معين. الا افترضوا ان هذا هو انا اليد على اليمين، ونفترضوا ان هذا هو البروسبي، الوغ هذا هو الشخص اللي غنستقطبوه، هذا هو انايا. So what we usually do when the objection comes or a no comes, we try to push that person. So he is trying to push, you are trying to push. This is what is happening. فالشخص كيلقي على هذا الشخص، انا كشخص اللي كنطرح له فكره ولا شي حاجه بحال هكا، مجرد هو كيعطيني الرفض، مجرد كيكون رفض وانا يمكن نتقبلش ديك الفكره، وهو كيرفض وانا كنرفض، عاد ما كيجي ولا كتجي المقاومه ديال الفكره، عاد ما كنخرجوش باش نتيجه. So what will happen? غادي يوقع. There will be a conflict, there will be a disagreement, and whatever you do after this, that person is going to say no to you. يعني وفاش غادي يوقع هذه المشكله ديال التضاد او لا الاراء ديالكم ما متفقينش مع بعضياتهم، صافي ما غتخرجوا حتى شي نتيجه، ومهما قلتي لهذاك الشخص غادي يبقى يقول لك دائما لا. So I will give you the formula what to say, where even if he says no, it is no problem. الوغ انا غنعطيكم الطريقه ونعطيكم السر كيفاش تقدروا نتوما تتعاملوا مع هذه النوعيه ديال الاشياء، واخا الشخص يقدر يقول لكم لا، تعرفوا كيفاش تتعاملوا معه. So remember the first bit. He's trying to push you. You don't push. You just relax. Let him push. So what will happen? There is no resistance. So it'll come down like that. يعني فاش الشخص يبغي مثلا انه يبغي يتصادم معاك ولا يعطيك واحد الاعتراض، ما تحاولش تصد الاصطدام ديالو باش يوقع اصطدام اكبر وفي الاخر ما تخرجوا بالنتيجه. الطريقه او السر في المساله هو فاش الشخص يعطيك واحد الاعتراض ولا يعطيك واحد الاصطدام، ما تحاولش تقاومه، غير ما حاول تمشي معاه باش ما يلقاش واحد المقاومه كبيره. So basically what is happening is the way we are answering the question
the way we are going about with the entire, objection handling is the wrong way. يعني صراحة المشكل اللي كيوقع لينا حنا كاملين هو كيفاش حنايا كنتعاملوا في طريقتنا اليومية أو بشكل العادي، هو أننا كنتعاملوا بطريقة اللي غير صائبة. So remember, if I want to throw the ball, if I have a ball and I want to throw it to you, I should be throwing it like that. But I'm not doing it. I'm throwing it here or I'm throwing it there. How can you catch that ball? دابا تخيل معايا على سبيل المثال، ولا تخيلي معايا على سبيل المثال انه الا بغيت نلوح لك انا واحد الكره معينه، هذيك الكره معينه وانت كاين هنا مقابل معايا، واش الكره الا لحت الكره هنايا ولا لحت الكره في الجانب الايمن ولا الايسر ولا الخلف، واش انت غادي تاخذ الكره؟ بالطبع ما غاديش تاخذ الكره. So remember, that person who's in front, who's having an objection, he does not know about Ganoderma. He's asking you in whatever way, what is Ganoderma? So your job is to very simply come down to that level and answer that question. لذلك هذاك الشخص اللي كتكون انت تتكلم معاه ما كتكونش عنده درايه على شنو هي الغانوديرما ولا على شنو هي الشركه او لا اي شيء من هذا القبيل. لذلك من الضروري انك تنزل راسك وتصغر راسك وتحاول تهبط للمستوى ديالو باش انت تقدر توصل الفكره، ونفس الشيء بحال كترمي له الكره. So before you talk to him about Ganoderma and he does not know about Ganoderma, is he a neutral person or a positive person or a negative person? That is the question for me to you. لذلك قبل ما تسولوا ولا قبل ما تطرح له اي حاجه ولا تسولوا على الغانوديرما ولا اي حاجه، اهم شيء هو انك تعرف اش من نوعيه ديال الشخص، واش هو شخص ايجابي ولا شخص محايد ولا شخص سلبي. So since we don't have the chat and I'm not doing the polling, that person is neutral. He doesn't know. يعني في الحقيقه هذاك الشخص غادي يكون محايد. علاش؟ لانه ما عنده حتى شي فكره على الشركه. So what I say, how I say, makes him a positive person or a negative person. لذلك في الاول هو كيكون شخص محايد. لذلك الاشياء اللي غادي نقولها انايا ولا الاشياء اللي غنتكلم عليها هي اللي غتخليه يا اما عباره عن شخص ايجابي ولا غتقدر تخليه عباره عن شخص سلبي. So remember, the ball I'm throwing, if I throw it right, he gets the answer. If I throw it on the right side or left side, he does not get the answer. The problem is not with that person. The problem is with me, how I have explained it to him. لذلك نفس الشيء مع الفكره. فاش انا كنبغي مثلا نشرح لواحد الشخص واحد الفكره، خاصني نتعامل معاه بحال الكره، لان هذاك الشخص في الاول كيكون جايب واحد الموقف محايد او موقف حيادي ما عارف حتى شي حاجه. داك الشيء اللي غادي نقول له هو اللي غيخليه ايجابي ولا سلبي. نفس الشيء الا كنت واحد بغيت ترمي له الكره، ما غنرميش له الكره على اليمين وعلى اليسار وهو مقابل معايا، ولا نرمي الكره على الخلف. ضروري خصني نوصل له الفكره كيف ما هو غيفهم. وسواء الشخص سواء حس بايجابيه او لا سلبيه او لا بموقف كيف ما كان، نعرف بان انا هو السبب اللي خليت الشخص يحس بالسلبيه ولا خليته يحس بالايجابيه. If you understand this very vital point, you will not get any objection. الا فهمتي هذه النقطه الصغيره بزاف، ثق بيا بانك ديك الساعه ما غيبقى تتعرض حتى لشي اعتراض. And if I tell you the secret that you talk and you get zero objection, how's that? اشنو بان لكم انني نشارك معكم شنو هو السر اللي كل ما هضرتي غتلقى صفر اعتراض. First thing, why we get objection? اول شيء هو علاش حنايا كنتلقاو الاعتراضات في الاصل. Because we start talking about DXN, the Ganoderma, health, wealth and happiness before finding the problem of that person. لان الغلط اللي كنديرو حنايا هو كنبداو كنتكلموا على الغانوديرما، كنبداو نتكلموا على الشركه، نتكلموا على الصحه، نبداو نتكلموا على المشروع قبل ما نعرفوا في الاساس او في المركز الاول شنو هو المشكل الفعلي لهذاك الشخص. There is no doubt everybody needs health, wealth and happiness. ما كاين حتى شي شك ان جميع الناس بالفعل في امس الحاجه للصحه والثراء والسعاده، دي ما فيهاش النقاش. But let that person talk to you. Tell that I have a problem of my body or of my pocket. ولكن خلي هذاك الشخص اللي هو معك خليه هو يتكلم وهو يعبر على شنو المشكل اللي بالفعل كيواجهه. هو خليه تسمع منه
هذيك الكلمه انه انا عندي مشكل في المدخول ديالي، انا عندي المشكل في الصحه ديالي، خلي تسمع منه، يعني الواحد ما يبقاش يخمن. So now you need to talk with patients, finding the problem of that person. لذلك المساله الاساسيه هو ان الشخص خصو يبقى دائما يهضر بصبر، بحيث انه تكتشف شنو هو المشكل الفعلي الخاص بهذاك الشخص. Inshallah, I'm going to do a complete 1 hour webinar on natural approach in which I will teach you more. But today I'm just going to give you a summary. ان شاء الله انا باش ما كان غادي ندير واحد اللقاء او واحد المحاضره على الناتشورال ابروتش. ناتشورال ابروتش هي كيفاش انا نقدر نتكلم مع الناس بطريقه طبيعيه وطريقه اعتياديه بلا ما يحسوا انني كندفع عليهم شي حاجه. ان شاء الله غندير لها حصه اللي المده ديالها ساعه، ولكن اليوم غنعطي فقط بعض النقاط عليها. So what you need to understand and do is find the problem, get into the deeper side of the problem of that person, and then give the solution. Second thing, and show him the happy ending. That is, go ahead. لذلك المساله اللي فيها هو انه خاصني نتكلم مع الشخص، نخلي الشخص يعبر لي على شنو المشكل اللي عنده، ومن بعد انا كنعطيه الحل ديال المشكل اللي عنده، ومن بعد كنعطيه النهايه السعيده اللي غيخرج بها. So everybody is looking for the happy ending. Remember, if there is a problem, that person has got a diabetes problem, and you are giving the solution and show them how that person will feel once his medicine gets lowered or he comes out of the this diabetic problem. How will he feel? That is where you should be focusing on after giving the solution. العديد من الناس او الناس كامله تعجبهم النهايات السعيده، لذلك من بين الاشياء اللي كنركزوا عليها حنايا هو النهايه السعيده في طريقه الكلام ديالنا وطريقه الحوار ديالنا مع الناس. مجرد حنايا كنسمعوا من الناس شنو هما المشاكل ديالهم، كنخلوه كيعبروا على المشاكل ديالهم، ديك الساعه حنا كنعطوهم الحل للمشكل ديالهم، وما كنبقاش نركز على الحل ديال المشكل ديالهم قد ما كنبقى نركز على شنو هي النهايه السعيده. وشنو هي النهايه السعيده؟ هي داك الشخص كيفاش غادي يحس من بعد ما غادي تحلوا المشكل ديالو. هذيك هي اللي ديك الساعه كنبقى نركز عليها بزاف. نعطيو على سبيل المثال شخص اللي مثلا فيه الضيقه، فيه الربو، الو غنايا مثلا كنعطيه حل، اقتراح ديال عدد من المنتوجات اللي تقدر تساعده على التخلص من المشكل اللي عنده، ومن بعد كنبقى نركز له على شنو هو الاحساس اللي غيبدا يحس به من بعد ما غيتخلص من هذاك المشكل اللي عنده. Same as far as the money is concerned, that guy or the lady is under a lot of debt, loan, the salary is not enough for the house to be run, so they are in problem now. نفس الشيء هذا فاش كنكون نتكلم ايضا على المساله الماديه. كتلقى مثلا على سبيل المثال واحد السيده مثلا عندها قروض، عندها كريديات الى اخره من الاشياء. الوغ هاد السيده حتى هي نتم غادي بها نفس الشيء، مثلا المدخول الصالير ديالها مثلا ما تيقدهاش مثلا في الشهر. الوغ كيفاش نقدر نوصل لها الفكره بهذا المنهج ده هو. So also remember, you see, people do not talk about their financial situation or about their health immediately. It takes little time because you need to be that person whom that prospect trusts. Then only they will tell their problems. اهم شيء ثاني اللي ركزوا عليه هو انه راه ماشي اي شخص اللي تلاقيتي معاه فقط غادي ينفتح لك بسرعه وغادي يقدر يشارك معك شنو المشكل ديالو ويتحدث معك الى اخره. لذلك من الضروري او من الاساسي انك دائما حاول تحرص على انك دي معك شي واحد كيعرفه هوايه، اللي من خلاله الشخص يقدر يحس بالامان ويقدر من بعد يشارك شنو المشكله اللي عنده. Remember this very simple, I had seen shown so many times, but this is very important. The prospects that you have will only tell the problem when they are in the trust circle. يعني خصك تذكر ان هذاك البروسبي ديالك ما غيقدر يشارك شنو المشاكل الفعليه اللي عنده حتى تكون انت دخلتي لديك الدائره ديال الثقه الصغيره اللي بالاخضر. So when we are talking to unknown stranger, this red circle, then we make them a known person that they know you, and then you do something, they like you. So the problem is we are talking about our solution and not finding the problem in this circle.
That is the reason why we are getting the objection. علاش حنايا كنتلقاو الاعتراضات بزاف؟ هي تو سامبلومون حيتاش ما كنعرفوش كيفاش نتحولوا من ديك الدائره بكل بساطه. الدائره الكبيره دائما فاش الشخص كيكون باقي ما عارفكش، حاطك في واحد الخانه اللي خارجه ناس اللي ما كيعرفهمش. الوغ مجرد انت ديك الساعه كتكلم معاه تعرف براسك وكتعرف عليه اكثر، كتدخل في وسط واحد الدائره ديال الناس المعارف ديالو. انا كنعرف هذاك الشخص، من بعد فاش انا كندير شي حاجه اللي كتعجب هذاك الشخص ومن بعد كنولي انا وياه، ديك الساعه بشويه كنبدا ندخل في الدائره ديال الثقه. الغلط تيقول السيد فاطمي غني علاش بزاف الناس كيتلقاو الاعتراضات هو انهم فاش كيكونوا في الدائره الخارجيه مع الناس، يعني الناس غرباء ما كيعرفك حتى شي واحد، الوغ كيفاش بغيتي انه يعاود لك المشاكل ديالو، وكيفاش بغيتي انه يثيق فيك، وكيفاش بغيتي انه يمشي معك في داكشي اللي غتكلم عليه. So we are talking and giving the solution without hearing their problem. لذلك الغلط اللي كنديرو حنايا هو اننا كنتكلموا مع الناس كنعطوهم حلول بدون ما نسمعوا شنو هما المشاكل ديالهم. Now I'll tell you something very important. When you find the problem, then what you should say. الوغ دابا غنعطيكم واحد الطريقه اللي مهمه بزاف، هو انكم فاش كتلقاو شي مشكل شنو خصك تقول بالضبط. You say that you have this financial problem. I have the solution. Now please listen to me very carefully. مثلا هو الشخص تكلمت معاه قال لي بانه عنده مشكل مادي، الوغ انايا فاش كنشوف فيه وكنقول له اتصنت لي يعني بدقه. Please, what I'm going to tell you, listen and tell me yes if your heart and your mind says yes. كنقول له ان داك الشيء اللي غنشارك معاك دابا بغيتك فاش من بعد ما تسمعوا مني رجاء اكد ليا بنعم واش عقلك وقلبك متفقين معايا 100% من هذا الشيء اللي قلت لك انا. So what solution I'm going to give, you think this is not the right solution, this is not the right fit, please tell me no. كنقول له انه واخا نعطيك اي حل، الحل اللي نقدر نعطيه لك انايا انا غنعرف ان الدماغ ديالك او العقل ديالك غادي يقول لك لا، رجاء اكد لي هذه المساله. Decision you have to make because you have the problem, I have the solution. كنقول له في نهايه المطاف القرار انت اللي تتخذه، انت صاحب القرار، انا غادي نعطيك غير الحل، اما القرار انت اللي غتاخذه وانت اللي عندك الحريه في اخذ القرار. So this is what you need to do while talking, and this is what professional objection handling is all about. لذلك هذه هي الطريقه الاحترافيه ديال التعامل مع الاعتراضات وكيفاش من المفروض خصها تكون. Now I'm going to give you that special formula by which when you hear so many no's, you're talking to 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30 people, they are all telling no to you. Then you feel demotivated, demoralized. دابا غادي نعطيكم واحد الطريقه اللي خاصه في حاله انك تكون مثلا ما بين واحد المجمع ديال واحد الفورمولا ولا واحد العلاقه اللي مميزه جدا. هي فاش كتكون انت وسط واحد المجمع بحال هكايا وكتسمع العدد من لا اللي جايه من كل بلاصه، الوغ كيكون ديك الساعه كتبدا تحس انك انت مديموتيفي، كتبدا تحس انك ما عندكش الطاقه، كتبدا تسمع بزاف الناس تيرفضوك وتيعطوك لا كجواب. Because this is the first challenge of people who join DXN and they are excited and they go all out and they start talking and they start getting so many no's that they stop doing DXN. لان هذا صراحه هو اول تحدي كيقدر يواجهه الواحد فاش كينضم لدي اكسان، لانه مجرد كتدخل لدي اكسان ومتحمس وعندك الطاقه وكتبدا تتكلم مع الناس وتبدا تشارك مع الناس، والجواب الاغلبيه اللي كتبدا تسمعه من عند الناس هو هذاك، كتبدا تسمع لا كثيره بزاف. وهذا هو الجواب، وهذا هو الحاجه اللي كتخلي بزاف الناس انهم يخرجوا من دي اكسان ورغم انهم مازال يلاه انضموا. So there is a wall. You are just going and that person is across the wall. So you're banging your head. I'm going to remove that wall today.
لذلك شنو الحاجه اللي وقعت هي سيكو ان تميتي انت غادي ولقيتي واحد الحائط وانت ضربتي راسك في الحائط. بالنسبه للناس اللي قدروا انهم يتعداوه فاتوا الحائط، اما بالنسبه لواحد الشخص راه لقى الحائط ووقف. ولكن انا في الحصه ديال اليوم غنحرص على انني نزيل هذاك الحائط مره. So inshallah, whenever I come after the pandemic, I will not have seminars like this. I will have a workshop. You will come on the stage and you will have a prospect and you will talk, and I will show you where you are making the mistakes. لذلك انا ان شاء الله مجرد غادي تنتهي ان شاء الله هذه الازمه ديال الكوفيد ان شاء الله غادي نجي وغما نخدمش معكم على محاضرات بحال هكا، لا غنخدم معكم على ورشات. وشنا هي الورشات؟ هي فاش كنكونوا حنا في المنصه وكيجي مثلا الشخص وكيستقطب قدام السيد فاطمي غاني، كيستقطب قدامه. من بعد السيد فاطمي غاني كيقول له شنو هما المشاكل اللي كيستخدمهم داك السيد في مرحله الاستقطاب او في مساله الاستقطاب. So there is an objection coming from your prospect, and inside there is something happening which is called rejection, demotivation happening. So both sides there's some negativities happening. لذلك فالشخص كيحصل على واحد الاعتراض معين، انا مثلا مش كنكون مقابل مع الشخص كنطرح له فكره ومجرد هو عطاني اعتراض، خاصنا نعرفوا بان العقول ديال هاد الطرفين بجوج راه بحال نوعا ما كتبدا تكون فيهم واحد السلبيه. الوغ الشخص الاخر بحال بدا كيتكون فيه واحد شويه الاحباط، الشخص الاخر باقي ما واضحاش له الفكره كيعطي دائما واحد يعني كتبدا الافكار السلبيه كتبدا تدور بيناتهم بجوج. So the secret formula is in one hadith. لذلك السر يوجد في حديث واحد. إنما أعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. So powerful. So powerful. So powerful. حديث قوي جدا. Your job is to find the problem of the person. يعني العمل ديالك او الوظيفه ديالك هو انت تلقى المشكل ديال البروسبي. And your niyat is to solve their problem. يعني والنيه ديالك هي انك تحل المشكل ديالهم. So first thing is you have to learn about how to handle objection. Then only you should go and talk. لذلك اول شيء خصك تتعلم كيفاش انت تقدر تتعامل مع الاعتراضات، وديك الساعه تمشي تطبق. Now if I throw the ball to you directly and you can't catch, then it is not now my problem, it is your problem. لذلك لو انايا مثلا رميت لك الكره وانت ما قدرتيش تشد الكره، ديك الساعه هذا ماشي المشكل ديالي، ولكن هذا المشكل ديالك انت ما قدرتيش تشد الكره. Sometimes he doesn't want the ball to be thrown, he wants the ball to come to his hand. I said okay, put it in your hand. بعض المرات كتلقى عدد من الناس ما كيبغوكش تلوح عليهم الكره، كيبغوك بعض الناس تجيب لهم الكره وتحط عليهم وسط يديهم. ماشي مشكل، جيب لهم الكره وحط عليهم وسط يديهم. You agree this is now his problem, he is not accepting the solution. يعني هنايا كنلقاو يعني بحال بعض الحاله من الناس رغم انك تعطيه الحل، ولكن الشخص ما كيرفض الحل، او بغاك الحل تجيبوا ليه بين يديه، ولكن هذا هو اللي كيخليك يميز الحالات ديال الناس. So now if your niyyah is to solve the problem, you give the solution, provide the solution to that person, and the person says still no, then you back off. لذلك انت من الاحسن الشخص انه يكون عنده النيه انه يساعد الناس. بما ان النيه ديالك هي تعطي حلول للناس، اعطي الحلول للناس، والشخص الا مثلا رفض الفكره ديالك ديك الساعه ماشي مشكل، رفض النيه الطيبه ديالك ديك الساعه ماشي مشكل، وتراجع انت. You have done your job. Your niyyah was to help. You know exactly that you want to help, he is not ready to help. So Allah knows what niyyah that you went to, you know. So you are a happy person and Allah will give you that ajr. لذلك انت من الداخل ديالك عرف بانك درتي العمل ديالك، واخا داك الشخص مثلا ما بغاش هذاك المساعده او الحل اللي عطيتيه ليه ماشي مشكل، انت تراجع. ورغم ان بما ان النيه ديالك طيبه فان الله غادي يجازيك على العمل اللي انت جازيتيه، وانت دائما رابح في كلتا الحالات، غادي تربح هذاك الاجر اللي درتي مع الله، لانك بالفعل باغي الناس الخير، بالفعل باغي تعطي الناس
واحد المساعده وواحد الحل اللي غادي ينفعهم في الحياه ديالهم. And this is what is حقوق العباد is. I'm sorry Mr. Gani. حقوق العباد, the rights of the people. Yes. وهذا هو عباره عن حقوق العباد. Sorry for my pronunciation. No problem. So people need to understand, if that person says no, you are still a winner. That person is a loser. لذلك خاص الناس يفهموا بشكل اكيد انه واخا الشخص الاخر او الطرف الاخر قال لك لا، راك مازال رابح، والشخص الاخر راه هو الشخص الخاسر. Do you have in Morocco people who does tabligh, like a tablighi jama? Do you have? Yes, we do. You have. Okay. We do. You see, you have to learn from these people. They are beautiful people. They go from house to house, requesting them that tonight, on Thursday night and Friday, we are in your nearby masjid, so you please come. So they go and give the invitation, the dawah, right? And people say no, people say yes, but they have done their job. That is how we should be approaching. We are giving dawah, we are giving invitation. They say no, no problem. السيد غني عطى مثال بحال دوك الناس اللي كيكونوا، دوك الناس المتدينين اللي كيكونوا في المغرب، الناس ديال الدعوه اللي كيدعوا الناس انهم يرجعوا للهدايه، ان الناس بحال هكايا، هذوك الناس ما كييأسوش. عطى المثال ديالهم، هذوك الناس ما كييأسوش، وانهم دائما واخدين الاجر ديالهم من عند الله سبحانه وتعالى. الناس فاش كيمشوا مثلا يدعوا الناس للهدايه، وكيدعوا الناس دائما انهم مثلا تيقولوا لهم راه حنايا راه مجموعين في المسجد بحال هكايا للذكر لا شيء بحال هكايا، ما كاينش مشكل. الوغ شخص بزاف الناس كيقول لهم نعم، بزاف الناس كيقول لهم لا، هما ما عندوش مشكل، هما رابحين في كلتا الحالات لانهم واخدين الاجر ديالهم. If the person says yes, then he is a winner, she is a winner, and you are also the winner. الى الشخص الاخر جاوب بنعم، اذا فانت رابح والشخص رابح وكل شيء رابح. So in both the cases, yes or no from the prospect, you are a winner and you will not get demotivated now. لذلك من الضروري ان الناس يشوفوا هذا المبدا، انهم يخدموا بحال هكايا، انه رغم انك تلقيتي نعم او رغم انك تلقيتي نو، هذا بالنسبه لك انت دائما رابح. علاش؟ لانه هذا الشيء سيرتو بالنسبه لك انت. So now, how you become very good in objection handling. والان غنجو النقطه كيفاش انا نقدر نولي محترف في التعامل مع الاعتراضات. So what I used to do is, I used to carry my mobile or my recorder. Before it used to be 2003, there was a small recorder I used to carry. كيفاش كنقدر نتعامل مع هذه النوعيه ديال الاشياء؟ هو انا كنشد مثلا الهاتف ديالي وكنشد هذاك المسجل ديال الصوت في الهاتف ديالي. ماشي بحال قبل كان عندنا واحد الجهاز صغير في 2003، كان واحد الجهاز صغير ولكن كنديروا من اجل تسجيل الاصوات ديالنا. How you become professional? So you request that person, if you don't mind, I want to record for myself, and so that I can hear what conversation we had for my learning. I'm not going to share with you. Take the permission and do the recording. لذلك تقنيه زوينه للشخص انه يقدر من خلالها يدخل المجال ديال الاحتراف في التعامل مع الاعتراضات. هو انني فاش كنمشي مع واحد الشخص معين نستقطبه ولا شي حاجه بحال هكايا، كناخذ البيرميسيون ديالو، كنقول له واش بالامكان انني نقدر نسجل هذه المحادثه اللي غندوزها بين انا وياك، ماشي لاي هدف من الاهداف، ولكن هي فقط من اجل التعلم ديالي انا، لان بغيت نسمع لهذه المحادثه ديالي من بعد ونشوف شنو هما الاغلاط اللي درت في مرحله الاقناع ديالك او في مرحله الاستقطاب ديالك. So what you need to really 100% focus on these people's, again I'm saying, is their problems, and that is the core of our objection removal. والحاجه اللي خصني انا نركز عليها بشكل اساسي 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 هو الاعتراضات ديال الناس. هذوك الاعتراضات ديال الناس، لان احنا بغينا نزيلوا هذيك المشكل، هذاك الاعتراض بغينا نحيدوا هذاك الاعتراض مره اللي عند داك الشخص المعين. So I'm going to go through quickly because the book is there. What is in the book laid down topic wise. لذلك انا غنشارك معكم من بعد من المعطيات اللي كاينه في الكتاب واللي مشاركه في الكتاب، اللي معلومات قيمه حول
كيفاش نقدر نتعامل مع هذه المساله؟ What are the major areas where objections are made? يعني شنو هما هي النقاط الكبار بزاف اللي كيقدروا يديروا فيهم الاعتراضات ولا الناس يحطوا فيهم الاعتراضات؟ On the company, فاش كنكون في النقطه اللي تتكلم على الشركه، products, فاش نتكلم على المنتوج، the business, فاش نتكلم ايضا على المشروع، about that person himself, فاش نكون مثلا كنتكلم حول هذاك الشخص معين كنهضر معاه هو نيت، and about me. وفاش كنكون ايضا كنتكلم على راسي انايا. So now I'm coming to the products. There are many objections on the products. فاش كنجي دابا للشق ديال المنتجات او الاعتراضات اللي تقدر تحصل عليها في الجانب ديال المنتجات، كاين بزاف منها. So the first objection which you must be hearing quite a lot is products are expensive. يس. بالنسبه للسؤال مشهور هو الاثمنه ديال المنتجات غاليه. Are the products approved by the Moroccan Food Authority or the medicine or the doctors? ولا بحال مثلا الاعتراضات مثلا المكملات الغذائيه اللي عندكم راه مصادق عليهم مثلا وزاره الصحه ولا السلطات المحليه المكلفه بالصحه. What you are saying, you think my diabetes will go away? وهذا الشيء اللي كتقول لي انت مثلا من بين الاعتراضات ايضا، واش هذا المشكل هذا الشيء اللي كتريكوموند لي انت كمنتج ولا شنو، واش في نظرك انه يحل لي شنو هذا المشكل اللي عندي ديال الضيقه مثلا؟ Will the product have any side effects? واش المنتجات غيكون عندهم شي اعراض جانبيه؟ Is this a cure for all diseases? واش هذا دواء لكاع المشاكل وكاع الامراض؟ How can you talk about these products and you are an engineer? كيفاش كتكلم انت على هذه المنتجات وانت مهندس؟ I don't believe in all these such products. انا كاع ما كنامن بهذه النوعيه ديال المنتجات. So whatever objections which is coming, now you should remember the same thing. Do not get emotional. Do not get aggressive. Just relax. Let this person give you the questions after questions, and then you answer them in the end. لذلك كيف ما تكلمنا القاعده دائما كنتلقى بحال هذه النوعيه ديال الاسئله بزاف كيبقاو يجوني، وكيف ما قلنا القاعده اللي تكلمنا عليها منذ البدايه هي انه وقت ما يتموا جايين بحال هذه النوعيه ديال الاسئله كثيره ناخذها انايا، ناخذ الاسئله كاملين دقه واحده، ما نحاولش نقاوم الاسئله، ما نحاولش نخلق واحد المشكل بحد ذاته انني نبدا نقاوم الاسئله، لا دائما نحاول نتم غادي بسلاسه مع المشكل، صافي نخلي الاسئله كاملين كتمشي بحال هكايا بسهوله، ما تكونش واحد المقاومه اللي عندي انا. So remember, when the person is talking about his health issue, please do not get the membership and the money and how much he needs to pay for the product, not at this time. فالشخص مثلا يكون عنده مثلا مساله صحيه ولا تيتكلم على الصحه ولا عنده اهتمامات بالصحه، رجاء ما تجبدش له شي حاجه سميتها رقم العضويه ولا تجبد له شي حاجه شحال ديال الفلوس خصو يخلص ولا تجبد له شحال غيربح ولا ما تجبد له حتى حاجه من هذا الشيء، لان هذا الشيء ماشي هو الوقت المناسب ليه. So when you are prospecting, talking, having conversation, okay, try to just focus in that one problem that he's having. فاش تكون تكلم انت وياه الشخص غيبدا يتكلم معك عنده مشكل صحي مثلا، الوغ انت دائما حاول تقلب على شنو هو ذاك المشكل الوحيد ذاك المشكل بالضبط اللي مسبب له هو المشكل الفعلي. Now I'll give you another very important observation why people run away from us. دابا غادي نعطيكم واحد الملاحظه اللي عميقه ودقيقه بزاف اللي هي علاش الناس كيهربوا منا. Two things we are doing. بسبب جوج الحويجات اللي تنديروا. We are trying to scare people or we are trying to do something where they see or hear and they run away. هي اول شيء هو اننا كنحاولوا كنخلعوا الناس، بصالح العباره كنخلعوا الناس، لان الناس فاش كنبداو نتكلموا معاهم ولا كنوصلوا لهم واحد الافكار بحيث انهم فاش كيسمعوها كيهربوا. The way we talk, how we talk, how much we talk, they said, okay, please, sorry. They are telling, the way you're talking with a lot of excitement.
and he's looking at you says, who's this crazy person? Why is so excited about this Ganoderma? الطريقه باش نتكلموا وكيفاش كنتكلموا والحماس اللي كنتكلموا به صراحه حماس اللي غير لائق، لان هذاك الشخص كيفاش هو كيشوفك نتايا، كيشوف فيك نتايا تتكلم بحماس وتتكلم على الغانوديرما وتتكلم على الشركه وتتكلم على المنتوجات وتتكلم بواحد الحماس وتتكلم بزاف وتدوي بزاف وتشرح بزاف. هو كيشوف فيك كيقول لك هذا السيد حمق ولا ما عرفت مالو تيدوي بزاف، مالو تيقول هادشي بزاف. One very simple example. نعطيكم مثال بسيط. Now you are a DXN person, you are saying good morning every time. انت دابا الان عضو ديال DXN كتقول صباح الخير DXN كل يوم. And this person is a new person and you say good morning DXN. هذا الشخص مثلا يلاه جديد باقي ما تعرفوش نتايا وتتلاقى معاه الصباح واش تقول ليه صباح الخير DXN at 8 p.m. at night. مع 8 ديال الليل. You said this guy is majnoon. هو غايقول في خاطره يقول انا هذا السيد راه حماق ولا مسطي. So whatever is the norm, you do that with the prospect. You don't have to become a different person. يعني كيف ما كانت نوعيه لا من هذاك الشخص ما تحتاج انك تكون نتايا واحد الشخص اخر ولا تمثل بطريقه اخرى. The second point that you need to understand is we are creating confusion. الطريقه الثانيه او المشكل الثاني صراحه اللي كنديروا حنايا هو اننا كنخلقوا كندوخوا الناس، كنوضروا الناس نوعا ما. We have to come to a level of where we are talking to a 10-year kid, small kid. That level we have to come and talk. يعني خصنا نشدوا داك المستوى باش حنايا تنتكلموا اولا الطريقه باش حنايا تنتكلموا، لان حنا كنكونوا فاهمين بزاف د الحويجات وكنصاحبوا حتى الناس تا هما كيفهموا بحالنا. خاصنا دائما فاش نبغوا نتكلموا مع شخص جديد خصنا نتكلموا نهبطوا المستوى ديالنا بحال غنتكلموا مع واحد الدري عنده 10 سنين. You see, our mind is very complex. خاصكم تعرفوا بان العقول ديالنا راه معقده شي شويه. So this is where there are a lot of people who learn neuroscience in order to do good business in our network marketing. لذلك خصكم تعرفوا ان كاين عدد من الناس كيتعلموا النورو ساينس او علم البرمجه اللغويه للعقل. كاين بزاف الناس كيتعلموا لهاد كيفاش الدماغ تيفونكسيوني، كيفاش الدماغ تيخدم باش يقدروا يتطوروا في هذا المجال ديالنا ويقدروا يفهموا الناس اكثر كيفاش كتخدم. So instead of using the word mushroom one time, you use the word, I have Ganoderma lucidum, which is also called lynchy, and it is called in Japanese rishi. This is what I'm going to give you. يعني انا عوض مثلا فاش انني نقول لي مثلا الفطر نقول له مثلا شد ديك الفطر ونرومبلاسي انايا نبدلها مثلا غنعطيك مثلا نعطيك الكانو لوسيديوم اللي مثلا في الحضاره الصينيه تيتسمى مثلا باللينزي وهنايا تيتسمى بهذه باش نعطيه واحد الفكره عامه على شنو هي هذاك الفطر. لان انت فاش كتقول الفطر انت عارفها ولكن هو ما عرفهاش، ما كيعرفش شنو الفطر كتكلم عليه. So please don't scare your prospect because that person has come close now. The person was here with your talking, you are giving the solution and you are providing, the happy ending. The person has come and then you started talking and then again the person has gone away. No. في الاول كنكون غادي بطريقه اللي جميله وجيده، كنكون في الاول كنتكلم مع الشخص كنعرف براسي. احنا نتخيلوا في حاله انه ما كنتلاقى مع شخص ما كيعرفو ما كيعرفني، في الاول كنبدا نجمع انا وياه، كنبدا نضحك انا وياه، كنبدا نقربوا من بعضياتنا، كيعرفني كنعرفو، كنبدا نجمعوه الى اخره الى اخره. كتبدا المسافه شويه. حنا شنو كنديروا مجرد كنبداو كنحسوا به يقرب لينا كنقولوا صافي هذه هي الفرصه اللي ننتهزوها. هي ديك كنبداو ندخلوا ونخرجوا في الهضره، نبداو نتكلموا بزاف، نهضروا بزاف، نهضروا بطريقه غير مفهومه، نهضروا بطريقه اللي ما كيفهمهاش الاخر. حنا شنو كنديروا الوغ حتى هو كيولي عنده واحد التخوف من ديك الساعه، كتعاود ترجع المسافه قبل ما تقرب، كتعاود ترجع عاوتاني وصافي الشخص كينفر منك. Now coming to the second part of the objection in business, there are 17 points in my book. يعني دابا نتكلموا على الفقره الثانيه ديال الاعتراضات. كنقولوا حنايا مثلا الانواع او الطرق ديال التعامل مع الاعتراضات. كاينه 17 طريقه اللي مكتوبه في الكتاب ديالي. I'll just take the point number 1 where we are having most of the objection.
غادي ناخذ فقط النقطه رقم 1 اللي هي كنتلقاو فيها صراحه اغلبيه الاعتراضات. Is this MLM pyramid type chain type of business? السؤال اللي كنتلقاوه هو واش هذا تسويق شبكي، تسويق هرمي، هذوك شي فوق شي ومثلثات وداك الشيء؟ هذا السؤال تيطرح بزاف والاعتراض تيطرح بزاف. Because I know that in Morocco there are a lot of this MLM network marketing companies. انا عارف انه في المغرب كاين عدد كبير من الشركات اللي كيديروا هذه النوعيه ديال التسويق الشبكي ولا التسويق ديال الميلتي نيفو ماركتينغ. So this is an advantage and a disadvantage. واش في نظركم ان هذا يعني شي افونتاج ولا ديزافونتاج؟ Anyway, coming to that person, the person's objection is, I am not a businessman. I am just a small clerk. How can I do this business? من بين الاعتراضات اخرى هو فاش كنطرح انا مثلا الفكره على واحد الشخص معين تيقول لك لا انا ماشي رجل اعمال، انا ما عنديش فكره بالبيزنس، وما انا صغير رجل صغير اللي تفكيري صغير ما كنفهمش في داك الشيء. And the objection about me is that you are a teacher. You are talking about business. What do you know about business? ولا بحال مثلا الاعتراض الثاني اللي كيقدر يقول ليه مثلا انا كنبدا نشرح الفكره كيقول لي واش انت يا استاذ، واش انت يا مدرب، اش عرفك انت في البيزنس تولي تشرح لي انا البيزنس؟ So now how do you answer their objections? ودابا كيفاش انايا نقدر نجاوب؟ ندوز دابا الفقره ديال كيفاش انا نجاوب فاش نتلقى اعتراض. Now the formula is called feel, felt, found. الفورميلا سميتها فيل هي احس، فيلت هي حسيت بها، فاوند هي اجد او نلقى. Now what you are going to say word by word, product is very expensive. هذاك الشيء اللي غادي نقولو انا خصني نرد البال كلمه بكلمه، لان داك الشيء اللي غادخرج من فمي هو اللي كيفاش يخلي الشخص يفكر. اذا الشخص مثلا قال لي المنتوج غالي. Now the first word, feel. I completely understand how you feel. كيقول لي الثمن ديالكم غالي، كنقول له انايا ثق بيا بانني متفهمك باش كتحس. Most people felt exactly in the same way as you are feeling. كنقول له ان الناس بزاف حتى هما يحسوا بنفس داكشي اللي حسيتي به انت دابا. But once they started using the product, finding the value, then money was not the issue. It was their health. They saw the benefit of the product. ولكن هاد الناس حتى هما كانوا كيحسوا بداك الشيء اللي كنتي انت او اللي كتحس به انت دابا، ولكن بمجرد الناس قدروا انهم يشوفوا الفعاليات او النتائج ديال المنتجات، الفلوس ما بقاتش عندهم مثابه مشكل، ما بقاش عندهم مثابه عائق قدام الفوائد ديال المنتوج. They found that this product is cheaper than the other products of that high value. But more important is the benefit that they are finding. صراحه الناس من بعد ما جربوا المنتجات ولاو كيلقاو على انها ارخص من ذاك المستوى او ديك المكانه او ديك القيمه اللي كتحتوي على هذوك المنتوجات. And the same thing regarding the MLM. ونفس الشيء اللي عنده علاقه بالMLM. So I completely understand, how you feel about this word MLM. كنقول له مثلا مش كيجي كيقول لي مثلا هذا تسويق شبكي، تسويق هرمي، كنقول له شوف، كنقول له انا راه كنحس بهذا الشيء اللي كتحس به انايا، وانا فاهم داك الشيء اللي انت بغيتي تعبر لي عليه. Even I felt the same way as you are feeling and thinking. كنقول له حتى انايا راه كنت كنفكر بنفس الطريقه، راه انايا فاش تعرضت لي الفكره وفاش قالوا لي شي حاجه سميتها تسويق شبكي، تسويق هرمي، انا راه كنت عندي نفس الراي ديالك حتى انا. But when I joined this program of a company, I saw this is a very different thing. ولكن فاش انضميت لهذا البرنامج ديال هذه الشركه ديالنا وهذه الشركه اللي انا معها دابا، لقيته بانه شي حاجه اللي كاريمون ديفيرون، شي حاجه اللي مختلفه بتاتا على داك الشيء اللي كان كيضر انني كنت كنفكر فيه. There is no compulsion to become a member. I can just become a consumer. يعني ما كاين حتى شي حاجه اجباريه باش انني نكون انا عضو، بامكاني فقط نولي مستهلك، ما كاينش اشكال.
If I would like to join as a member and earn money, there is again no pressure. الا Whatever بدا I want to do, I can do. الا بغيت انني ننظم انني كمستهلك ما بغيتش نولي عضو، ما كاينش اشكال، ما كاين حتى شي ضغط ولا شي حاجه الزاميه باش انني انا نولي عضو، وداك الشيء اللي بغيتو انا غنديرو. You said it is a pyramid. Does the pyramid look like this? انت قلتي بان هذا هرمي، واش كيبان لك على ان هذا هرمي؟ You said this is a chain. When the chain breaks, I don't get any money. وقلتي بان هذا عباره عن سلسله، وفاش السلسله تتنقطع انا ما تنبقاش ناخذ مدخول. So DXN is not like this, the structure. The DXN, the structure is like this. التركيبه ديال دي اكس ان ماشي كيف ما شفنا سابقا، ولكن التركيبه ديال دي اكس ان دايره بحال هذا الشكل. Is this a pyramid? واش هذا عباره عن هرم؟ No. You join like anybody else. The top position is empty. Anybody can become the crown ambassador anytime. فاش كتنضم نتايا كتكون نتايا في الاسفل ديال المثلث. الوغ فاش كتكون نتايا في الاسفل كتبقى تخدم. بالنسبه للمقدمه او بالنسبه للقمه، القمه متاحه لاي واحد، اي واحد بامكانه يطلع للقمه، ما كاينش واحد المساله الزاميه ان حكا اللي كان الفوق هو اللي كيطلع الاول ولا هو اللي عنده الاحقيه. يقدر الشخص يكون في فريق معين ويطلع يولي احسن من الناس اللي فوق منه. So there are, different ways to give the answer to that one question. كاين طرق كثيره بحيث انني نقدر نوصل او نعطي الجواب لهذاك الشخص المعين اللي عنده الاعتراض. كاين بزاف الطرق باش نقدر نجاوب. And with your answer, he might have another one or two questions. You should be ready. يعني مجرد انت تعطي ذاك الجواب ديالك خاصك تاخذ بعين الاعتبار انه مجرد تقدر تجاوبه يقدر يوجد لك واحد الاعتراض اخر ولا سؤال اخر. And again, in the end, you say it. Look here, the problem is yours. I'm trying to answer whatever questions that you are coming. Make your own decision. If this is the right fit for your problem, please say yes. But if it is, you think this is not the solution, please tell me no. انا كنقول له يعني واخا كنبقى نعطيه هذه الحلول كنقول له شوف، في نهايه المطاف القرار كيعود لك نتايا، القرار ماشي ديالي انايا اللي عليا هو انني اقترح عليك حلول اللي غادي يعاونوك في المسائل اللي عندك سواء الماديه وكيف ما كانت نوعيه الحاله ديال الشخص. كنقول له هذا الشيء اللي عطيتك انايا عباره عن حلول اللي غيساعدوك، اوكي. اما في نهايه المطاف راه القرار كيبقى يرجع لك نتايا وانت صاحب القرار. I think we have taken about an hour now, almost exactly. Yes. So I will stop over here and thank you very much for joining this webinar. I'm again sorry. Technology glitch is not in our hand, it's not as in hand. If you have a question, I'll be more than happy to answer. Will there be a question also now? Yes, I think we have one. Okay. All right. First, thank you so much, Mr. Ghani. بالنسبه للسيد غني، الان احنا دوزنا محاضره فيها مده ساعه، ان شاء الله مازال محاضرات قادمه ان شاء الله غادي نطرقوا العديد من المواضيع، ولكن ما شاء الله راه اليوم شاركنا العديد من المعلومات القيمه. لذلك غناخذوا سؤال من عند الحضور الكريم. All right, Mr. Ghani, this is one of the most famous questions that we face and we hear and a lot of leaders talk about. So is how a person or how a leader can motivate the sleeping members. There are some members that they join, but they are not active. They stop purchasing. They are not active. Only zero in the system. Okay. Before that person start doing DXN business, okay, it is important that they get a commitment certificate signed. When the person join, you see, I have a problem, financial problem, okay, and I am joining because I want to earn that $300, for example, okay. So when you start a job, you sign a contract, right? Every office, you have got a contract. So there should be a contract between me and that prospect who wants to join to do business, put 20 hours and buy the product of about
$80-90 in order to earn that $300. So the person need to sign a commitment certificate. That is the first thing, and I'll give you the answer to that question now. بالنسبه للمساله ديال السؤال المطروح هو انني كيفاش نقدر نحفز الاعضاء النائمين او الاعضاء اللي كنسجلهم من بعد ما كيبقاوش خدامين. الوغ هذا المساله اللي كيقدر يواجهها بزاف ديال الناس، كيسجلوا بزاف الناس ومن بعد كيبداو يبانوا لهم فقط الاصفار في السيستم ان الناس ما كيبقاوش خدامين. الوغ الاجابه ديال السيد فاطمي غني على هذه المساله هو ان دائما فاش كنبغوا يكون عندنا التزام او انضباط مع واحد المهنه او مع واحد الوظيفه او مع واحد المقاوله كيف ما كانت نوعيتها، دائما كيكون عندنا عقد اتفاق بين الطرفين، اللي من خلاله كنقدروا حنايا نبرموا واحد الصفقه مع ذاك الشخص، وهذاك الشخص كيقدر يلتزم. لذلك من الضروري ان يكون واحد اتفاق التزام بين الطرفين اللي غادي يكون في البدايه. So now coming to the second part, which is equally important. Now I have got his certificate, commitment certificate. At that time he will sign. Everybody will sign. Okay. Now when he stops, then you can show him after 3 months. What did you write? You said, I'm going to put 20 hours. I'm going to work hard. I'm going to learn. I'm going to buy the product. So when you were writing and you signed it also, this is the proof. Were you under some drug or under some alcohol effect? يعني كنحاول نربي الناس فيهم، نربي فيهم هذه الثقافه ديال ثقافه الالتزام، ثقافه انني نكون دائما فاش يتسجل معايا الشخص نحاول نفهم معاه شنو باغي يدير هويا، شنو الالتزامات اللي باغي يلتزم معها. مثلا هو باغي ينجح، باغي يوصل لواحد المرتبه، باغي يدير كذا، باغي يدير كذا، باغي يدير كذا. كنشد انايا وكنكتب انا وياه واحد الالتزام اللي سانيه انا وياه، الالتزام اللي هو فاش كيدخل مع الشركه ولا كيدخل في الشركه اول مره كيتسجل معايا تيقول لي انا راه غنخصص مثلا 20 ساعه الوقت ديالي، غادي نبقى ندير هكا، غنستقطب مثلا 10 الناس كل نهار، غنبقى ندير هذه، غنبقى ندير هذاك الشيء اللي هو كيقول لي بالحماس ديالو، نقول ليه هو كتبه. وفاش دوز هو واحد المده وبان لي انا ما خدامش، ديك الساعه نعيط له نقول له هذه الورقه اللي كتكتبتها انا وياك شوف شنو كنتي كتبتي فيها، واش ديك الساعه فاش كنتي كتبتي في هذا الشيء كنتي تحت تاثير المخدرات ولا تحت تاثير الكحول ولا شنو بالضبط، كنتي واكل شي حاجه ماشي هي هذيك، علاش كتبتي بحال هكايا ودابا ما بقيتيش محترم هذا الشيء اللي نتايا كتبتيه، ما قلتوش انا ولكن شوف انت اللي كتبتيه وانت اللي سنيتي عليه. So now you have maybe 200 people and they have stopped using the product or stopped doing the business after maybe 1 year. So what do? You call them now, because you do not. Now from now onward, everybody should be there. There is in my book again. I can send it to you, Azizuddin. Yes. The commitment certificate for a part-timer. Most of the people are working and doing DXN, and people like Isam, he's doing like a full-timer. So like a full-timer, there's a certificate. There's a part-timer, there is a certificate. I will send to you, inshallah ta'ala, via email. You send me a request via email, I will send you that certificate. All right, thank you so much. Thank you so much, Mr. Ghani. بالنسبه للسيد فاطمي غني قال لك ما كراش انه يزودكم بهذه الشهاده ديال الالتزام، هي عباره عن شهاده بحال قلتي واحد شهاده ديال الالتزام مع واحد الشخص معين. انا كندير واحد الالتزام، هذاك الطرف اللي مثلا الشخص اللي مثلا غيخدم عندي مثلا بارت تايم، مثلا غيخدم عندي مثلا واحد الشخص اللي كتكون عنده وظيفه اخرى، ولا الشخص اللي عنده التزامات اخرى معينه، كندير عندنا عنده وظيفه انا وياه ملتزمين اننا نديروا واحد الوظيفه في مده محدده. ولا بحال مثلا الا كان الشخص مثلا باغي يخصص العمل ديالو 100% دي اكسن ووقته كله دي اكسن، كندير معاه وثيقه اخرى. يعني كاين جوج الوثائق اللي مصايبهم السيد فاطمي غني، وقت ما كيجي عنده شي واحد جديد كيبغي يدير معاه كيكتب هو وياه هذيك الوثيقه، واش الشخص باغي يخدم بدوام جزئي ولا باغي يخدم بدوام كامل، وكيملا هو وياه الوثيقه وكيسنوا عليها بجوج. So now you don't have the certificate, so you still talk to everyone. You got 200 people who are not working and only 30 people are working. Your bonus, which was up, is come down, because our business is with people buying product, people talking. So
So your business has started coming down. So you need to talk to that person, everyone, one time. لذلك مثلا افترض على سبيل المثال عندي فريق انا مثلا فيه 200 شخص، وهذوك 200 شخص يعني فاش سجلتوا في البدايه كانوا مشتغلين، ولكن مجرد انهم مرت سنه هذوك الناس ما بقاوش مشتغلين بالطريقه اللي خص يكونوا مشتغلين بها، ما بقاوش مشتغلين بالطريقه اللي خصهم يكونوا مشتغلين بها. لذلك انا من الضروري انني نتواصل معهم، نتابع معهم، كون كانت عندي ديك الوثيقه وكنت دايرها معهم كانت غتكون احسن انني في المساله ديال المتابعه وفي المساله ديال التواصل، وغتعطي واحد القيمه مضافه وقيمه ملموسه. So what are you going to talk? الوغ علاش غادي تتكلموا نتوما هذوك جوج الناس؟ You can say the same thing. You remember when you joined with me in January of 2020? What you said? If he does not remember, you tell him. And then tell him, I am now coming back to you. You joined because you wanted to get good health. I don't know how is your good health now. You joined because you needed money. And I'm sure you're not getting the money. That's why you stopped. I'm going to again offer you the same service. I want to help you to come out of your health issue, come out of the money issue. I'm not going to come. This is the last time I'm calling you. Better face to face. Better face to face. Because you want to see his body language. Because he is not concerned. He says no still. Then he said, okay, you are still my friend. I'm not going to talk anymore about DXN with you. So you say goodbye to that person now. يعني فاش كنشد انا واحد الشخص مثلا بحال هكايا، والشخص اللي انايا فاش تلاقيت انا وياه ودرت انا وياه واحد الوثيقه ديال الالتزام، وفي البدايه مثلا كيف ما كانت نوعيه المشكل اللي عنده، كيف ما كانت نوعيه الحاله اللي عنده، في البدايه ذكر لي بان عنده مشكل مادي او عنده مشكل معنوي او عنده مشكل صحي او كيف ما كانت نوعيه المشكل، تكلمت معاه شنو المشكل اللي عنده، تطرقنا عليه في ديك الوثيقه، هو ذكر على شنو هما الاشياء اللي بغى يوصل لها. لذلك بعد سنتين التزمنا انا وياه، ولا بعد عام التزمت انا وياه، بحال شي عقد ديال العمل. ضروري خصك تحترم هذوك الالتزامات، هي مساله شرف قبل ما تكون مساله قانون او مساله معاقبه على القانون. لان ذاك الشخص فاش تلاقيت انا وياه النهار الاول وقفت معاه وخدمت معاه وتكرفست معاه ودرنا انا وياه التزام بانه بالفعل ها شنو النجاحات اللي غيوصل لها. لذلك فاش غدوز سنتين او 3 سنين ولقيتو تواصلت معاه ولقيتو ما خدامش بشكل نهائي، ديك الساعه كنتواصل معاه انايا كنقول له فوالا راه حنايا كنا شنو قلنا وشنو قلنا، وها انت في الالتزام ديالك شنو كتبتي، هادو اشياء كتبتيهم نتايا ماشي كتبتهم انايا، شنو وقع لك بالضبط، حاول انت تفهم شنو وقع بالضبط، شنو الخلل اللي وقع بالضبط، وحاول تصححو الا كان بامكانك تصححو، الا ما كانش بامكانك تصححو والشخص مازال كيرفض بشكل نهائي، ديك الساعه كنقول لك انا فقط تخلى على ذاك الشخص وكمل استمر في المسيره ديالك. So this is not your problem who is given the question. This is the problem of all the people around the world with DXN or in our network marketing industry. This is a problem. Okay. And basically, if you have, say, 1,000 people, so about 10% or 5% people basically work. 90% they stop working. يعني والصراحه في الامر هو انه بحال مثلا فاش تيكون عندي فريق انا مثلا 100% في الفريق خصكم تعرفوا بعض القواعد، راه ان الناس اللي كيلتزموا بشكل فعلي ودائما كيستمروا بالعمل ديالهم فقط 10% من الناس اللي كيكونوا معك في الفريق، اما 90% صراحه دائما كيبقاو نائمين، فقط 10%. ولكن انت دائما خصك تحاول تضخ دم جديد في ديك 10%. But one thing I can tell you, if you do this exercise with those 90% who have stopped working, they know DXN, they have used the product, they know that they got money, $10 or $5, they know all this thing. So there is no harm in talking to all those people. And in my opinion, about 10% will come back, 90% will still not come back. يعني وهذيك 90% ديال الناس اللي بقاو حتى هما يعني اللي ما كيخدموش، الا تبعتي معهم نفس الطريقه، تكلمتي معهم على الشركه، تكلمتي معهم على المنتوج، حاولتي تلقى شنو المشاكل اللي كيعانوها، شنو الاشياء الصعوبات اللي غتقدر تعيقهم في العمل ديالهم، ديك الساعه هذوك الناس غتبدا دوزهم من الفئه ديال 10% ديال الناس اللي غيولوا الناس كيشتغلوا بطريقه تلقائيه، والناس اللي كيبقاو خدامين وكيبقاو دائما فعالين وغادي
ديك الساعه ما يبقاش عندك هذه المساله ديال الناس النائمين او الاعضاء النائمين. So remember again the formula, very simple formula, not the SIM, not the IUC. This formula, if you understand, you'll become very successful. What is this formula? People, and you have got consumer and member, they have become less. So less product movement will take place, less point will come, less dollar will come. So remember this formula for the business plan. لذلك هذه علاقه اللي يجب من جميع الناس انهم يتذكروا، علاقه بسيطه، ماشي علاقه الاي او سي، ماشي علاقه السيم، ماشي اي علاقه، هذه علاقه اللي بسيطه. ان المجال ديالنا او العمل ديالنا كيعتمد على الناس، سينيفيكو كيعتمد على الناس، يعني كيجي الناس يعني اشتراءات ديال المنتوجات اكثر. هذا كيعني نقاط اكثر، لان يعني الناس فاش غيشروا المنتوجات كتساوي نقاط، ونقاط كتساوي دولارات او كتساوي دراهم او كتساوي بشكل عام كتساوي عمولات. لذلك المساله كلها من الاساس كتجي من الناس، لما كانش الناس ما كاينش عمولات. بسيطه. Remember, this is your business. This is not Azuddin business. This is not Dr. Lim's business. This is not Isam's business or Anwar's business. This is your business. You and your downline, or sorry, your team members who are there, they give you the money, not Azuddin. رجاء نتذكروا انه هذا مشروع ديالك، ماشي مشروع عز الدين، ماشي مشروع عصام، ماشي مشروع السيد غاني، ماشي مشروع انوار، ماشي مشروع اي واحد. هذا مشروع ديالك انت والفريق ديالك. حتى واحد ما غادي ينجحك ولا حتى واحد ما غادي يوصلك من غير من هاد الناس اللي تكلمنا. انت اللي غتنجح براسك الا قدرتي تفهم هاد الفورميلا كيفاش كتخدم وتفهم هاد المجال كيفاش كيخدم. لان النجاحات فاش غتكافئ بها انت، ما غتكافئش معك ناس اخرى. فاش غتنجح انت ما غتنجحش معك ناس اخرى. الوغ دائما الناس تبقى دائما تفكر بحال هكايا، بان اي واحد خدام راه كيخدم على راسو. فاش كتخدم انت والفريق ديالك، النجاحات اللي كتوصلوا ليها راه كتنسب لك انت، ما كتنسبش لواحد اخر. So what is the solution? You have to start prospecting, just like you did 2 years back, 3 years back, 4 years back. You have to always. Prospecting is the oxygen of our business. Yes. Even if you become Crown Ambassador, even today, I've seen a lot of Crown Ambassadors, including me. We are still talking because all 20 lines of ours are not solid lines. There are few lines which are very, very weak line. They have stopped working. One diamond line gone, which means you have to work on those star agent. If they are all gone, then you have to put people there in that line. لان التحدي الاكبر هو بزاف الناس كيسحبوا ان غتوصل سفير ملكي ما غتبقاش غتستقطب. لا، مساله الاستقطاب هي مساله ضروريه، خاص الشخص يبقى يستمر باستمرار. لان شنو هو الاستقطاب او شنو هما الناس هما عباره عن الاكسجين ديال العمل ديالنا. وكيف ما كنعرفوا المساله ديال القلب، دائما الاكسجين خصو يبقى يتضخ فيها. لان على سبيل المثال كنتي سفير ملكي عندك مثلا 20 خط، ما تظنش ان داك 20 خط كاملين غادي يكونوا 20 خط قويه. راه كاين بعض المرات كيكونوا خطوط اللي ضعيفه، وداك الخط اللي كيكون ضعيف افترض انت شي نجم ماسي ما بقاش خدام لك تمايا. فاش كتمشي تقلب على الوكلاء النجوم ديالو، وكلاء النجوم حتى هما ديالو ما بقاش خدامين، ايوا صافي داك الخط مشى. لذلك كتولي انت مضطر انك ضروري خصك تحط ناس في هذاك الخط باش هذاك الخط يعاود يتقوى ويعاود يولي حتى هو برا اللي سوليد. لذلك المساله دائما مساله الاستقطاب، حتى واخا توصل سفير ملكي خاصك دائما تبقى تستقطب ودائما تضخ دماء جديده في العمل ديالك وفي المشروع ديالك. I'm so glad I am listening to Mr. Jijit. We are talking to each other almost every week, 10 days, and he's very happy with the progress, what DXN Morocco is doing. You are doing extremely well, and maybe by the end of the year, you cross $1 million. So you are at the right place with the right company, with the right product, with the right system. The company is going like this. You will also go with this. You don't lose your momentum. And do not get demotivated for any reason. You just go all out and reach out to all the people from Tangier to Liguera. I don't know what is the last place. Liguera. Wherever you are. I have been to till Marrakesh. Of course, I know this belt. I know because I drove from Tangier to Marrakesh.
Don't leave anybody. This is your business. You have to go to Fez, and talk to people. Yes. Thank you so much Mr. غني. المسألة اللي كيوصيكم على السيد غني هو أنه دائما في حوار مع السيد جيجيت وهو جد سعيد، لأنه المغرب غادي في واحد النمو اللي نوعا ما صاروخي وغادي في واحد النجاح اللي كبير بزاف. لذلك الناس اللي غيشدوا في القطار ديال النجاح والناس اللي يشدوا بالفعل في القطار ديال النجاح، كاين شي ناس راه طلعوا. لذلك السيد فاطمي غني كيقول لكم تمسكوا بما فيه الكفايه، لان تقريبا قبل نهايه السنه ديكسان المغرب غتجاوز 1 مليون دولار في نسبه المبيعات ديالها الشهريه، وهذه نسبه ارقام اللي كبيره. لذلك السيد فاطمي غني كيحد جميع الناس انهم يتمسكوا باش يوصلوا حتى هما في النجاح. ديكسان غاديه حتى هما خصهم يمشوا مع القطار ديال النجاح، لان كل شيء غادي يكبر. اوكي، هذا ما كان. Overall, all the continents that what I'm also watching, whether it is North, South, Europe, Asia, Australia, Africa. Now, overall, the business is still not started in Africa. In other countries, they are way higher. They are much older. So you have got your neighboring countries like Mauritania, like Nigeria, like, Algeria, Libya. Tunisia. Now, Libya, they have got a complete container which is coming in. So you now, at the same time, you focus in Morocco 50%, 60%, 80%, because you can see that, and you spread out the business to the neighboring countries, and you will see where your business will go. It will just skyrocket. Let me tell you that. يعني احنا هنا كيف ما كنتكلموا حنايا على المشروع مقارنه مع القارات، يعني افريقيا مقارنه مع قارات اخرى. افريقيا راه مازال ما معروفاش فيها DXN افريقيا بشكل عام. يعني فاش كنتكلموا على قارات اخرى راه DXN مشات فيهم بعيد وعندها تاريخ كبير اما في افريقيا باقي افريقيا خاويه بزاف، يعني شبه فارغه. لذلك هذه فرصه لجميع القاده ولجميع الناس يحاولوا كيف ما كيقول السيد فاطمي غني انهم يحاولوا ينتشروا في افريقيا، انتشروا ويستثمروا المشاريع ديالهم في افريقيا، يستثمروا فروق ديالهم في افريقيا، يمشوا للدول المجاوره بحال موريتانيا، بحال الجزائر، بحال تونس، بحال ليبيا. قال بان ليبيا غادي يجي لها المنتجات، كونتونير ديال المنتجات غادي يجي لها. لذلك الناس اللي كاينين في المغرب ما يبقوش فقط في المغرب، يعني 80% يركزوا على المغرب، ولكن واحد نسبه 20% يركزوا على الدول الافريقيه المجاوره بهم، لان من هنا لقدام غتولي افريقيا حتى هي واخده الصداره. For that question, somebody asked, I am doing a complete 1-hour webinar, which I'm going to send to you. It is called How to Motivate and Be Positive. This is the webinar link I'm going to show it to tell you. It is on Friday. Around, I think your time will be same time, around 6-7 o'clock. So this is it is a must for everyone to attend, because I am from 2 weeks I'm studying on this, how to be positive, because positivity is extremely important in life, in business, in relationship. So please attend my next Friday, and Azizdin, you can take notes and you can duplicate my thing, or I can come next time also and do it, because I'm not going to talk about DXN at all. I'm not going to talk about business. I'm going to talk about this thing called neuroscience. PNL. ثانك يو سو ماتش مستر غاري. بالنسبه للسيد غني كنصح من جميع الناس انهم يحضروا المحاضره ديالو. غادي تكون محاضره ان شاء الله يوم الجمعه، اللي هو قال لك انه خصص فيها اسبوعين هو كيدرس فيها، اللي غادي يشرحها للناس. وكينصح لنا جميع الناس انهم يحضروا لهذه المحاضره اللي غادي تكون، اللي غادي يبارطاجي فيها العديد من المحاضرات. وكيقول بانه المره القادمه فاش غادي يجي ما غاديش يدرسكم ولا ما غاديش يعلمكم على المشروع، ما غاديش يدرسكم على المنتجات، ما غاديش يدير لكم محاضرات على حتى شي حاجه من هادشي، ولكن غيدير لكم محاضرات على البرمجه العقليه، neuroscience. Don't get afraid about the word neuroscience. It is positive thinking. Positive thinking, and this is so important in our business and in your life.
that end of the day you want to become happy person, and only if you put all the positivity in your mind, you will definitely become very successful in life. يعني ما تخلعوش من هذه الكلمه ديال النورو ساينس هو فقط كلمه اللي كتعني كيفاش انني نقدر نولي ايجابي وكيفاش نقدر نتحكم في البرمجه العقليه ديالي، اللي الهدف ديالها الاسمى او الهدف ديالها الاساسي هو ان الشخص دائما يتحلى بالايجابيه، الشخص دائما يتحلى بالهدوء، الشخص دائما يتحلى بالسعاده، ماشي فقط في المجال المهني ديالو، حتى ايضا في المجال الشخصي، في الحياه ديالو مع الاسره ديالو، في الحياه بشكل عام. Remember, this mobile, can be very expensive or whatever, but if it is not charged, this is nothing. Useless. So who motivates whom? I cannot motivate you. Even Dr. Lim cannot motivate you. You need to get motivated yourself. What is your why? If you know your why, you will inshallah ta'ala go up. يعني بالنسبه للمثال ديال الهاتف، حنا مثلا واش كنعطيو حنا مثال ديال الهاتف معين، هذا الهاتف معين فاش كيتشارجا يعني ضروري كيخصو الشارجور ضروري، ولكن هذا ماشي بحال يعني لانه لما تشارجاش وما كانش مشارجي الهاتف ما عنده حتى شي قيمه، ما عنده حتى شي قيمه، رغم انه يقدر يكون غالي، يقدر ما نعرفش شحال يكون ساوي. لذلك نفس الشيء معنا حنايا كانسان، ولكن حنا كانسان ما كاينش شي واحد اللي غيشارجينا، ما غاديش يشارجينا السيد غني، ما غاديش يشارجينا هذا الشخص او فلان او فلان او فلان، ما كاينش اللي غادي يشارجينا. الشخص اللي الوحيد اللي غيقدر يشارجيك هو انت نفسك، اللي غتقدر تشارجي راسك. لانك فاش كنتكلم على تقدر تشارجي راسك كنتكلم على لو بوركوا، الواي ديالك، لماذا ديالك. الا عرفتي لماذا ديالك وكان لماذا ديالك قوي، دائما غتبقى تشحن راسك مرارا وتكرارا وغتكون دائما قوي قدام اي حاجه كتجي قدامك. I will end with a beautiful quote by Helen Keller. غادي نسالي بواحد المقوله اللي جد جميله وكتعجبني، من المقوله اللي قالتها هيلين كيلر. Keep your face to the sunshine. يعني خلي الوجه ديالك دائما فيه تشوف في الشمس. You will not see the shadow. إلا بقيتي دائما كتشوف الشمس وخليتي راسك ديما مرفوع للشمس، ما عمرك غادي تبقى تشوف الظلال اللي كاين اللي وراك. We are so much attached with our past, with our objection. The people are holding us. That is our shadow. So we have to get rid of that. So look at the sunshine that is there and get that positivity, get that motivation from that, rather than get attached to the negativity of life. Thank you very much. ثانك يو سو ماتش مستر غاني. الناس تخلى على الماضي ديالها، تخلى على الخيال ديالها اللي كيجي من الشمس، لان داك الخيال ديالك هو الماضي ديالك، هو ديك السلبيه، هو دوك الناس اللي دائما كيحاولوا يحبطوك، الناس اللي دائما كيحاولوا يجروك لتحت. دائما بقى دائما الوجه ديالك كيشوف في الاشعه ديال الشمس، ودائما بقى تشوف في الاشراقه ديال الشمس، لان تما فين كاين المستقبل. اما الماضي هذاك فقط غير خيال لا وجود له. Thank you so much, Mr. Ghani, for all of You're most welcome. It's my pleasure, and it's always, I'm happy to see people, in mashallah, Morocco doing so good. That is a motivation for me also. It's not that my team is over there, but when I see people like getting the benefit of the product and get benefit of the business, it is a big motivation for me. It's a big motivation. Thank you very much for doing great business. Thank you so much, Mr. Ghani, for your time, for all of what you have shared since the beginning, before the beginning. Thank you so much for your time. Welcome. Take care. مع السلامة. مع السلامة. شكرا لجميع الحضور الكريم، شكرا لجميع الناس على التفاعلات ديالكم، على جميع الرسائل ديالكم، على جميع التعليقات ديالكم. تحية وتقدير من السفير الملكي السيد فاطمي غني، كيشكر جميع المغاربة على العمل ديالهم. صراحه الناس اللي بداو على العمل ديالهم، ارقامهم قدرات تحطهم في الصداره، ارقامهم قدرات انها تعطيهم الصوره جيده للعالم. العالم ولا كيشوف المغرب على انه دوله بقاده ديالها اللي غادي ما شاء الله عليهم، اللي برزوا راسهم
في الاسره ديال دي اكس ان. شكرا جميع الحضور الكريم على السبوع اللقاء، ونتمنى لكم امسيه سعيده، وان شاء الله الى لقاء اخر.